اليوم غادي نشوفوا الجزء الثاني ديال لي ريبونس ديال الأنتيغون. من بعد ما حطيت لكم يعني ديجا الجزء الأول ديال الأسئلة والأجوبة، دابا غادي نشوفوا الجزء الثاني. دونك دابا تبدا البريباراسيون الامتحان، ما بقاش بزاف. هاد الأسئلة غادي تخليكم تعرفوا، يعني حتى اللي ما قراش رواية اللي ما قراش لوفر كاملة ولا نقز لسان، من خلال الأسئلة غادي تفهم القصة كاملة ومن الأحداث ديالها ولسان. وديجا كاينين يعني ديجا حاطة دي فيديو فيهم سين، يعني سين باغ سين، كل سين عاطيه الاسئله والاجوبه ديالها يعني بالترتيب، وهادو اسئله بصفه عامه على لوفر. à quel genre appartient cette œuvre. دونك السؤال كيتحط، هاد السؤال هذا بزاف ديال يعني بزاف لي مانيير اللي كيتحط به. à quel genre appartient cette œuvre ولا quel est le genre de cette œuvre. على حسب هنا لو جونغ عندنا تراجيدي مودرن. دونك هاد لي كيسيون ديجا حاطاهم في فيديو، ودابا غادي نعطي اسئله اخرين بديتي بلو جونغ ديالها، من بعد غادي نشوفوا لي كيسيون داخل ديال اونتيغون، يعني جميع لي كيسيون اللي يخليك تزيد تفهم لوفر. qu'est-ce qu'une tragédie. دونك الا كان هذاك لو جونغ tragédie moderne, شنو هي la tragédie. donc c'est un genre théâtral qui se termine tragiquement اللي كتسالي par la mort بالموت ولا suicide d'un ou plusieurs personnages. en quoi Antigone diffère-t-elle de sa sœur. Antigone باش كتختلف على اختها، يعني شنو هو لا ديفيرونس اللي بين Antigone و sa sœur. Antigone est solitaire, triste, peu belle, courageuse. يعني هادو هما لي كاركتيرستيك ديالها، حزينه، مزويناش، نوارود، كوراجوز يعني شجاعه. باغ كونطخ اسمان بيل زوينه. انتيغون سول كتبقى غير وحيده بوحدها. اسمان سوريونس مبتسمه، سوسيابل اي اوروز اجتماعيه وفرحانه يعني سعيده. دونك هادو هما لا ديفيرونس اللي بيناتهم. En quoi Antigone et Créon sont-ils différents. دابا غادي نشوفوا أنتيغون و كريون باش مختلفين، شنو الفرق اللي بيناتهم في الكاركتير. أنتيغون اي ليبر دو دير وي او نو، أنتيغون حرة كتقول وي ولا لا فوق ما بغات. الوغ كو كريون نا با سيت ليبرتي، ولكن كريون ما عندوش هاد لا ليبرتي، وغنشوفوا علاش ما عندوش هاد الحرية. pourquoi Crayon n'est-il pas libre. يعني علاش كريون ماشي ليبر، يعني ما كيقدرش ياخد قرار وحر فيه. pourquoi donc à cause de la politique, à cause de la politique السياسة ديالو et de la raison de l'état. c'est lui le roi، حيت هو le roi. il donne l'exemple، خصو يكون هو المثال القدوة، et appliquer la loi، وخصو يطبق القانون. يعني ما يقدرش يقول لا ولا يدير اي حاجة من راسو، هو خصو يكون مثال للناس ديال تاب. est-ce qu'on montre la mort sur la scène dans la tragédie. هاد لا تراجيدي واش كنبينوا فيها الموت ولا الانتحار، ولا واش كنبينوه في لا سين. نو ما كيبانش في لا سين، حيت دي اصلا تراجيدي. دون لا تراجيدي il y a des règles، كاينين دي ريغل ا ريسبكتي، كاينين واحد القوانين اللي كنحترموهم. ابولي شنو سميتات القوانين؟ سميتهم لي ريغل دو لا بيانسيونس. هاد لي ريغل دو لا بيانسيونس مالهم؟ كي انترديس، كيمنعوا ديكسبوزي لا فيولونس، كيمنع تعرض العنف سور لا سين. سي لو ميساجي، كيجي واحد لو ميساجي كي انفورمو، اللي كيعلم سبيكتاتور، هو اللي كيقول لهم شنو طاري برا، الا كان شي موت ولا شي حاجه خايبه هو اللي كيجي وكيقولها لهم. كومون سونتيل مور لي بيرسوناج. دونك هنايا عندنا لي بيرسوناج، عندنا ثلاثه ديال لي بيرسوناج ماتوا. كيفاش ماتوا؟ Antigone s'est suicidée. Antigone suicidée انتحرت باش par le fil de sa ceinture avant de l'ajouter dans le trou، يعني هي شنقات راسها لي فيل يعني ديال الكسوه ديالها. ايمون مالو enfonce dans son ventre، شاف كرشون dans son ventre sans épée، السيف ديالو en se suicidant devant son père Créon، يعني ومات حدا باه كريون، وكان يعني كان كيتوسل لأنتيغون انها ما تموش ومات حداها، حيت هو يعني حيت كيبغيها. Eurydice هذه لا مير ديال من؟ ديال ايمون. كوبي سي كوبي لا غورج سور سون لي، يعني حتى هي انتحرات يعني ذبحات راسها. بوركوا سي بيرسوناج سونتيل مور، هادو اللي ماتوا كاملين وانتحروا علاش؟ بوركوا دونك السبب الاول انتيغون اي كونداني بار لو روا، حيت انتيغون حكم عليها لو روا كريون كار الى برافي سا لوا، يعني هي ترانسغريس لا لوا ديالو، يعني تجاوزات لا لوا القانون ديالو. اون اونتيغون سون فخير، انها دفنات خوها وهو كان مانع يدفنوا بولينيس وهي دفناتو، دونك حكم عليها كونداني ا مور. ايمون علاش انتحر؟ سي سويسيدي كار سون بير لو روا
a condamné sa fiancée حيت باه لو روا حكم على أنتيغون يعني أنها غادا تموت وهو لو فيونسي ديالها ما بغاش تموت دونك حتى هو انتحر car il ne peut pas vivre sans elle ما يقدرش يعيش بلا بها. Eurydice s'est donné la mort car ne supporte pas la mort de son fils aimant و Eurydice ما قدرش تستحمل الموت ديال ولدها aimant. Quel est le projet d'Antigone؟ شنو هو المشروع ديال أنتيغون؟ هنا ما كنقصدوش مشروع ولكن كنقصدو يعني هاد الشيء اللي كديرو هي واللي خارج على قبل في الليل يعني في الصباح. سي d'enterrer son frère بولينيس. أن هادشي كامل اللي باغا ديرو أنها دفن خوها بولينيس. Pourquoi le roi interdit qu'on enterre le cadavre de Polynice؟ علاش لو روا منعهم أنهم يدفنوا لو cadavre de Polynice؟ Le roi le considère comme un traître حيت بولينيس اعتبره خائن car il s'est allié يتحد مع دي برينسيپ انمي يعني مشى اتحد معاه هو وشي وحدين اخرين يعني ماشي من تاب بغاو ياخذوا داك لو بوفوار هو بغى ياخذ لو بوفوار il veut prendre le pouvoir de تاب وخوه ما بغاش يعطيه دونك هو مشى جاب اعداء اخرين خارجين على تاب دونك هو كيتعتبر في نظر كريون خائن وهو باش قتل خوه هو رفض كريون انه يدفنه وعلى اساس ان خوه اتيوكل هو ايرو يعني بالنسبه له بطل. Pourquoi après le départ de leur père Oedipe يعني أنتيغون وإسمان وبولينيس بهم يعني الأب ديالهم سميتو أوديب ils ont décidé de partager le trône de Thèbes قرروا أنهم يقسموا بيناتهم العرش ديال تاب أنهم كل واحد يحكم chacun doit gouverner un an يعني كل واحد يحكم عام à tour de rôle يعني كل واحد بالدور mais après un homme اللي داز عام إتيوكل refuse de céder لو ترون ا بولينيس رفض يعطيه لو ترون العرش انه يحكم حتى هو دونك اسو ديرني اللي هو بولينيس يعني جاب هاد لي زيترونجي لي زينمي الاعداء لتاب يعني بما انه ما بغاش يعطيه باش ينتقم منه. Pourquoi Antigone s'entête à enterrer son frère؟ علاش أنتيغون يعني سونتيت يعني مقصحه راسها باش تدفن خوها car il considère cela comme un devoir حيت كتعتبر هو ان الدفن بالنسبه لي ان دفن خوها un devoir واجب et dit qu'elle ne savait pas pourquoi elle fait cela وقالت عاد ان هي ما عارفاش علاش كدير هكا دونك عطات بزاف ديال لي زارغيمون علاش باغا تدفن خوها. comment s'appelle la chienne d'Antigone؟ دونك هنايا كانت عندنا باش كانت في لاسي اللي كتهضر مع لا نوريس وقالت لها تهلاي في لا شين دونك elle s'appelle Douce. La chienne d'Antigone سميتها Douce. Avec quoi Antigone a essayé d'enterrer son frère؟ يعني ملي مشات دارت داك المحاولة ديال دفن خوها باش حاولت دفنو elle a utilisé la petite pelle de son frère يعني استعملت داك اللعبة ديالهم ديال الصغر puis en grattant ملي داوها ليها بدات كتحفر la terre avec ses mains بدات كتحفر la terre بيديها. combien de temps a duré l'histoire؟ دونك يعني هاد القصه كامله ديال أنتيغون شحال الوقت دونك دون لا بيس لاكسيون ا كومونسي ا لوب بدات مع لوب يعني الفجر مع 4 ديال الصباح ومني سالت لنا مع 5 ديال العشيه دونك 5 heures du soir. est-ce que إسمان a accepté le projet d'Antigone؟ واش إسمان وافقات على البروجي ديال أنتيغون؟ شنو هو البروجي؟ هو الدفن انها تمشي تدفن خوها دونك او ديبي إسمان avait peur de Crayon في الاول كانت إسمان خايفه من Crayon elle a essayé de convaincre sa sœur كانت كتحاول تقنع اختها أنتيغون de ne pas enterrer son frère باش ما تدفنش خوها mais lorsque le roi a condamné Antigone إسمان veut mourir avec elle ولكن ملي حكم عليها حتى إسمان اختها بغات تمشي انها تموت معاه. est-ce que Antigone a un enfant démon؟ يعني أنتيغون واش عندها enfant من يعني شويه عندها طفل مع ايمون باش تلاقات كتهضر معاه لا non et lui parle de l'enfant qu'il aurait eu يعني كتهضر معايا كانت كتمنى يعني كانت كتمنى يكون عندهم enfant كانت كتحلم دونك كانت كدير لنا لي فيرب في الكونديسيونيل passé. que voulait faire Crayon pour étouffer l'affaire؟
et sauver sa nièce أنتيغون. في الأول كريون كان باغي ينقذ أنتيغون وكان باغي يدرّج هاد الأخبار هادي شنو غيدير. دونك il lui demande de rentrer قال ليها طلعي لبيتك et dire qu'il n'a pas sorti وقال لها قولي ما خرجتيش النهار كامل toute la journée et qu'il est malade وأنك مريضة de son côté. ومن جهتي أنا هو يعني من جهته il va tuer les gardes ومن جهته هو غادي يقتل les gardes. ولكن أنتيغون رفضات. Qu'est-ce qui montre qu'Antigone veut mourir؟ يعني شنو اللي كيبين لينا في الحوار ديال أنتيغون مع كريون أنها باغا تموت، يعني واخا بغا يدير محاولة ديال ينقذها. كار كريون لو بروبوز دو لا سوفي، قرر يعني اقترح عليها ينقذها اون تيون لي غارد ويقتل لي غارد، مي إلا ريفوزي، رفضات وقالت له انها واخا طلعت تولي تعاود مرة اخرى. دونك هي يعني كتقلب على لامور. كو فو سافوار لا نوريس؟ لا نوريس يعني في لا سين 2 شنو بغات تعرف من أنتيغون ملي لقاتها خارجه مع الصباح، يعني مع ربعة الصباح. كو فو سافوار لا نوريس شنو بغات تعرف؟ دونك il veut savoir بغات تعرف pourquoi أنتيغون était sortie، بغات تعرف علاش أنتيغون خرجات à une heure tardive de la nuit، يعني في هاد الساعه المعطله ديال الليل وما مولفاش ليها. Que signifie le mot nounou dans le langage enfantin؟ يعني في لونغاج انفونتان ديال لي زونفون، ولا يعني يعني في اي لونغاج اللي هو اصلا انت فاميلي. شنو سينيفي نونو؟ دونك il سينيفي لا نوريس، يعني كانت كتقول ليها نونو، كانت مره كتعيط ليها بنونو، يعني بحال اللي كتدلعها. وهذا اللونغاج هذا يعني كتقصد لا نوريس.